السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وسؤال هندسة، وهذا السؤال من ألمانيا. أوجد طول الضلع إكس. معنا هنا ثلاثة دوائر، هنا في دائرة الأولى الدائرة الصغرى، ودائرة المتوسطة أكبر من الدائرة الصغرى، ودائرة كبرى، وثلاثة دوائر متحدة المركز. طيب هنا في عندي في مماس من الدائرة الصغرى كما نرى هنا طوله 3 سنتيمتر، وفي مماس آخر من الدائرة الوسطى هنا طوله 4 سنتيمتر، وفي مماس بيخرج من الدائرة هنا مماس من الدائرة الصغرى مارا وصولا إلى الدائرة الكبرى طوله إكس غير معلوم. المطلوب إيجاد هذا الطول إكس. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر المركز المشترك بين الثلاث دوائر لابد إن احنا نستغل هذا. هنقوم بإنشاء هنا نصف القطر من الدائرة الصغرى، هنا نصف القطر R1، وهنوصل هنا الوتر لننشأ هنا مثلث قائم الزاوية كما نرى. يكون معانا كما نرى في معايا مثلث هنا قائم الزاوية، وهنا ده نصف القطر R1، وهنا هيكون R3 الوتر للمثلث ده R3. واحد هيقول لي ليه R3؟ لأنه هنا تلاحظ إن ده نصف قطر للدائرة الكبرى، الدائرة رقم 3. الدائرة هنا نصف القطر، ده نصف قطر، فده بنسميه R3. طيب هنشتغل على فيثاغورس ونكون المعادلة التالية. هيكون معانا هنا إن R1 تربيع زائد الإكس تربيع دي بتساوي R3 تربيع. بعد كده هنعمل نفس الشيء اللي عملناه مع الجزء الأسفل اللي هو هيطلع منه هنا مماس 3 سنتي. هنبتدي إن احنا نصل أيضا هنا نصف قطر وهنوصل وتر، ويكون معانا الشكل كالتالي. طبعا هنا هيكون ده R1، وهنا نصف قطر الدائرة الصغرى، وهنا R2 لأن هنا ده نصف قطر الدائرة التانية. فبالتالي هنبتدي برضو بنفس الشيء زي ما عملنا في السابق. هنعمل هنا فيثاغورس أيضا، هيكون معانا R1 تربيع زائد الثلاثة تربيع، هنا دي بتساوي معايا R3 R2 تربيع، R2 تربيع. هنا R1 تربيع زائد 3 تربيع اللي هنا دي بتساوي R2 تربيع. طيب أنا ممكن إن أنا أعوض مرة واحدة عن قيمة التلاتة تربيع دي بتكون كام؟ 9. يعني ممكن نكتب هنا دي هنا بتكون 9. نفس الشيء هنا هنبتدي إن احنا نعمل برضو نفس اللي عملناه في السابق. هنا هنوصل هنا R3 هنا، وهنا طبعا هنوصل هنا هتكون معايا R2. هننشأ أيضا مثلث قائم كما نرى. أصبح معنا هنا مثلث قائم آخر، يبقى هنا معايا الثلاث مثلثات هنا التقوا جميعا عند مركز الدائرة. وهنا أيضا في المثلث الثالث ده ممكن نستغل فيثاغورس، فهيكون معانا المعادلة الثالثة كما نرى R2 تربيع زائد 4 تربيع دي بتساوي R3 تربيع. والأربعة تربيع احنا ممكن نكتبها طبعا بتساوي ال16، فممكن نكتب هنا ال16 مباشرة. وهنا هتكون معايا المعادلة دي هتكون المعادلة رقم 1، وهنا عندي المعادلة دي هتكون معادلة رقم 2، وهنا المعادلة رقم 3. أصبح معايا 3 معادلات كما نرى أمامنا. طيب هنبتدي ان احنا نتعامل مع المعادلات كالتالي. المعادلة الأولى اللي هي دي رقم 1 نركز معاها، والمعادلة رقم 3 هنبتدي نعمل عملية طرح. يبقى هنا بطرح هنطرح هنا 1 ناقص 3. طيب لما نيجي نطرح المعادلتين من بعض، تعالى ما نطرح كده. المعادلة الأولى كان فيها فيها R1 تربيع أهي، ناقص كام؟ المعادلة اللي في 3 هنا R2 تربيع، جميل، زائد الإكس تربيع أهي، الإكس تربيع، ناقص ال16
بتساوي، هتلاحظ ان العدد ده طبعا لما في الطرح بنعمل اشاره ايه معاكسه، بتكون سالب، فبالتالي عدده ومعكوسه الاتنين دول يروحوا مع بعض، يبقى الناتج هيكون هنا ايه صفر. واصبح المعادله دي هنسميها المعادله رقم هنا 4، لان المعادله دي برضو انا هحتاجها، المعادله دي رقم 4. وهنا هنركز على المعادلة رقم 2، وتعالى ان احنا نطرح هنا. لو جينا ان احنا نطرح سالب R2 تربيع، هنطرحها طبعا من الطرفين. لو جينا نطرح من الطرفين هيكون معانا هنا بالنسبة للمعادلة بالبداية هيكون معانا R1 هنا تربيع، R1 تربيع زائد كام؟ التسعة، ناقص R2 تربيع، وده بيساوي ايه؟ الصفر، لان هنطرح عدد ناقص عدد، نفس الشيء R2 تربيع ناقص R2 تربيع هيكون معانا ايه؟ يساوي الصفر. طيب هنا هنبتدي نطرح برضو سالب 9 من الطرفين، لان المعكوس اللي هنا موجب 9، فنطرح سالب 9 ونطرح هنا سالب 9، فالاتنين دول بالسلامة هيروحوا مع بعض، فهيكون معاك هنا R1 تربيع، R1 تربيع ناقص R2 تربيع، دي بتساوي كام؟ سالب 9، ودي هتهمنا جدا. هنا خلي بالك من فضلك، R1 تربيع ناقص R2 تربيع بتساوي سالب 9. طيب المعادلة رقم 4، المعادلة رقم 4 فيها ايه؟ R1 تربيع وناقص R2 تربيع. طب ما نعوض عنها بقيمتها اللي هي بالسالب 9. يعني هنا المعادلة الرابعة رقم 4 اهي، هنعوض عن قيمة R1 تربيع ناقص R2 تربيع بقيمتها سالب 9، فنضع هنا سالب 9 زائد الإكس تربيع ناقص ال16، دي بتساوي هنا الصفر. طيب سالب 9 وسالب 16 يعني سالب 25، سالب 25 زائد الإكس تربيع دي بتساوي هنا الصفر، فبالتالي الإكس تربيع دي بتساوي ال25. طب أنا عايز قيمة الإكس فقط، فبالتالي هاخد الجذر التربيعي للطرفين، فبالتالي التربيع هيروح مع الجذر، يعني الإكس هتساوي هنا عندك هتكون موجب أو سالب إيه 5، فبالتالي الإكس بتساوي كام؟ من اللي هناخدها 5، لأن هنا معاك هنا أطوال، لأن هنا هنقول إن الإكس بتساوي 5، ده إكس 1، وفي عندك إكس 2 ده هتساوي هنا سالب 5، وطبعا سالب 5 لأن هنا في الأطوال إحنا مش هنستخدمها، فبالتالي لأن ده طول، هو طالب طول قيمة المماس اللي موجود معايا إكس، فبالتالي طلع طوله 5 سنتيمتر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.